ربنا يعلم ربنا ان الفلوس دي حاجات بتكسب 3 جنيه و4 جنيه و5 جنيه. تمام. يعني سويت شيرت زي ابو 85 جنيه ده انت حضرتك مكسبك فيه كام؟ 5 جنيه. يعني ده واقف عليك ب 80 جنيه؟ اه. انت بقى بتجمع بقى كام في اليوم بقى من ال 5 جنيه دي؟ في الايام دي ما بنجمعش. امال انت عايش ازاي؟ والله مقضينا فول وطعميه. المشكله ان كل حاجه بتغلى، يعني كل ساعه حاجه بتغلى. انت كل يوم بتاكل فول وطعميه؟ هنعمل ايه؟ مشينا باي حاجه. يا عم ده بقاله شهرين ما جابش لحمه في البيت. اه والله. تاني كده يا باشا بقالك ايه؟ شهرين ما جبناش لحمه في البيت. من الكيلو بقى ب 125. كان الله في العون. وان شاء الله هتبقى الدنيا احسن باذن الله. نتمنى والله.